نبيهة دي هي مكلفة بالإعلام ببلدية الحمامات وبمهرجان المدينة بالحمامات في دورته الثانية. مرحبا بك مدام نبيهة. مرحبا، عسلامة زينب، ميرسي على الاستضافة ولو انها بالتليفون. اهلا وسهلا، مرحبا بك. يعيشك. مهرجان مدينة في حمامات يبدا من 9 ل 18 جوان. مهرجان حبينا يكون متنوع، يجمع بين العروض الصوفية والعروض المالوف والمسرح، وحتى معناها الاطفال ما نسيناهمش. عندهم مخصص لهم عرض في وسط المدينة هذاك نهار 13 جوان. Bon، نرجعوا للعروض، تبدا 9 جوان. قبل العروض، خليك معايا، خليك معايا. قبل العروض خلينا ناخذ الساعة كلمة من عند الاولاد هوني موجودين. مدام نبيهة، احنا شله هنا في نجوم القايله: سليم عمار، راغب حبيشه، مين هلال، امير الدريدي، ومعاهم انا. Donc في كل نهار ناخذ موضوع في رمضان.tn ونحكيو فيه. اخترنا انه اليوم موضوع يكون على مهرجان المدينة التونسي ومهرجان المدينه. خلينا نبدا ساعة بسليم، est-ce que يمشي المهرجان المدينة والا لا؟ Top راغب. رمضان.tn. ايوه. سليم. سليم. ماذا بيا نمشي. كيف تلقى عروض، شنو هما العروض اللي تحبهم؟ وقتاش تمشي المهرجان المدينة انت وشكون؟ لا، ما نمشيش، اما ماذا بيا نمشي. الوقت ما يكفينيش في رمضان. اما نتمنى نمشي، معناتها فما برشا عروض باهية سواء فنية ولا مسرحيه. ومثلا الزيارة تو ماذا بيا نمشي. هي سهريات privées، ما همش في تاع مهرجان المدينه. الزيارة مهرجان المدينه، السهريات pratiquement تكون مجانية للعموم، انهم ينجموا يمشيوا يتمتعوا بالسهريات هذه. انت بالنسبة لك تحب تمشي، معناها كي تلقى الوقت تمشي. ما لقيتش وقت. ما لقيتش وقت. الخدمه. راغب. مرحبا. مرحبا، تمشي ولا ما تمشيش؟ Bon، كي يبدا عندي وقت نمشي bien sûr. لازم واحد لازم يمشي، surtout في رمضان. الثقافة والعروض هذوما معناها ديما يعطيو طابع واحد اخر للجو. وهي en fait يظل يبدا فما بنه اخرى في رمضان. اي، يعطيو طابع اخر معناها المهرجان ولا مهما كانت الحفله، طابع اخر par rapport كي تبدا في وسط في سير الايام. في رمضان لا، تبدا حاجة اخرى جمله. الواحد ماذا بيه ديما يكون حاضر. حتى سهريه نتاع، نقولوا احنا سهريه نتاع فنان، حتى اي فنان يكون جاي باش يغني في رمضان، فما جو اخر في رمضان، فما بنه اخرى. امير، انت تمشي ولا ما تمشيش؟ باش نكذب نقول نمشي لا، ولكن جات période نمشي. انا bon هنا خاطر الخدمه، ولكن في تونس العوام اللي مشيت فيهم في تونس وقتها في المدينة تلقاها حافلة بالحق في رمضان والسهريات، وتلقى برشا بلايص. معناتها مهرجان المدينة في تونس تلقى في من هنا تخرج من سهريه تمشي سهريه اخرى في بلاصة اخرى. Donc بالحق وتلقاها العباد تدور، جو عالمي. ومهما كانت السهريه والاكثريه تلقاها تونسي ومالوف، الجو هذاك بالحق جو رمضان، وتشم غادي رمضان الحقيقه، مش في القهاوي في اللاك وفي حمامات سود. بالضبط، اي، حمامات سود. تمشي للمهرجان المدينة ولا امين؟ مش نكذب، ما عمري ما مشيت. ما عمرك ما مشيت. ما جربتش الجو. معناها ما جربتش، ما نحب نجرب. تعجبني كيف المسرح البلدي، كالفاز تعمل في بوشناق. اي، لا بالحق. والزيارة وكل الحكايات هذوك مزيانين، اما ما عندناش برشا فرص باش نمشيو، معناها ما تلقاوش النخبة تمشي. التونسي حسب رايكم انتم، التونسي اليوم يمشي المهرجان المدينة ولا لا؟ كما قال لك امير. النخبه، النخبه. نخبه، فما ناس معينة وتحسها عائلية اكثر منها نتاع des jeunes. معناها les jeunes اكثر يمشيو للقهاوي، يمشيو les salons de thé في رمضان، اما اكثرهم العائلات، الرجال الكبار، النخبه. النخبه، كي نحكيو النخبة زاد نحكي لك على الناس المثقفين، كالعباد اللي تعرف قيمة المدينة وكلي عاشت رمضان الزمني الصحيح، معناها في السبعينات والثمانينات، كيما سلايم. نتصور سلايم كان يلقى ما يقولش لا، bien sûr. الحكاية هذه يحبهم سلايم. يحبهم سلايم. نقول هذا معناتها الحاجات اللي تذكرك. ما كنت البر سلايم، ما مشيت. قبل حاجه. لا، مهرجان المدينة تذكرك بالزمن الجميل وتفوح لك رمضان هكا. اي، انا حبيت نحكي justement على مهرجان المدينة في دورته الثانيه، مهرجان المدينة الحمامات، واللي باش يبدا غدوه ان شاء الله ومتواصل حتى نهار لحد 18 جوان. سهريات مختلفة يظهر لي للكبار وللصغار ولل les jeunes زاده، معناها و surtout le cadre مهم ياسر ياسر في البرج الاثري بالحمامات، معناها حاجة هايلة هايلة هايلة. الكادر مزيان. خلينا نحكيو. Justement تعطينا اكثر تفاصيل. مدام نبيهه دي مازالت موجودة معنا، مرحبا بك مرة اخرى مدام نبيهه. يعيشك يعيشك. انا نقول للاخوين اللي معاك سليم واللي معاك، نقول لهم احضروا المهرجان وما تندموش، مهرجان المدينه. واحنا عملناه كانت اول تجربه واستحسنوها معناتها المواطنين، ومعناتها وعطى معناها عطى حركية خاصة وعطى رونق خاصه، خاطر كما قلت انت في البرج الاثري والبلاد العربي، وهذيك هي راهي خصوصيات المهرجان. مهرجان المدينة خاصة خاطر عنده خصوصياته. Bon، عندنا كما قلت لك انا العروض متنوعه، عندنا معناتها من عروض المالوف اللي غدوه هو عرض مالوف معناها، والعرض هذايا bon نحن لازمنا نشكروا زاد اللي عاونونا واللي دعمونا كما المندوبيه الجهوية للسياحه. عندنا نهار السبت 10 جوان عرض الصوفي للفنان فوزي بن قمره. بن قمره. وعندنا نهار الاحد مسرحية ليس الا، مسرحية والتذاكر، سامحني، تذاكر معناها سعر رمزي على الاخر ب 5000 دينار، ب 5000 دينار، 5 دينارات. تحية الرمزي. 5 دينارات هكا. ولا اذا فما عروض تستحق شوية دعم، هي معناها هو معناها سعر رمزي وبرا، معناتها كيما عندنا زوج عروض بركة معناها باش تكون معناتها التذاكر بتاعها 5 دينارات، هو العرض نتاع فوزي بن قمر والعرض نتاع الاختتام نتاع شهرزاد هلال. كهو حبيت معناتها نقول لك التنوع. فما عندنا زاد مسرحية ليس الا، معناتها الانتصار العيساوي وحموده بن حسين، مسرحية تجمع بين الجد نهار الاحد تجمع بين الجد والجهل. والهزل. والهزل. رمضان اثر فيا. لطف عليك، ايوه. وعندنا معناتها زاد سهره زاد مميزة باش تكون نهار الاثنين 12 جوان، سهره العرض ازياء تقليديه، معناها هي يشاركوا فيها 12 حرفي وحرفيه من الحمامات presque معناتها كما نقولوا حوالي 47 لبسه تقليديه، معناتها مستوحاة كلها من لباس تقليدي الحمامات. نخرجوا من البرج نهار 13 جوان، نبداو في وسط البلاد عرض تنشيطي الاطفال، العرض هذا دعمته جمعية التنمية الاسرية مشكوره. ونرجعوا للبرج نهار الاربعاء 14 جوان، فرقه الفه النسائية بقيادة الفه البواب. نهار الخميس عندنا سهريه مع فرقه عبيد للموسيقى بقيادة الدكتور محمد عبيد. نهار الجمعة 16 جوان فرقه من الحمامات، فرقه حمادي دارج. وحبينا زاد معناتها كان الاتفاق ان نشجعوا حتى الفرق معناتها الموجودة في الحمامات. المحليه. المحليه. قلنا ونهار السبت عندنا زوز عروض، عرض في ياسمين حمامات سلاطين الحضرة، وعندنا عرض مجموعة البركة للإنشاد الديني بالحمامات في زاد في البرج الأثري، ونختموا مع شهرزاد هلال نهار 18 جوان، وإن شاء الله في دورات أخرى، وإن شاء الله مهرجان مدينة حمامات يكبر، وإن شاء الله تكون معناتها في السنوات المقبلة حتى عروض تكون عالمية، خاطر احنا مهرجاننا مازال جديد. ونقول لكم معناتها دعوة للمواطنين الكل والناس الكل باش يحضروا وما يندموش. مش كان من الحمامات، من الكابون الكل، من تونس الكل ينجموا يجيو. الكل احنا voilà الدعوة مفتوحة للناس الكل. الناس الكل. باش نكونوا احنا الحمامات معروفة معناتها بالبلاد الفرح الدائم، خلينا ديما مدام في كل وقت. اي مدام نبيها، علاش عرض وحيد في ياسمين الحمامات، خاصة انه ياسمين الحمامات معناها قطب اليوم سياحي، ينجموا يجيو من برشا بلايص، خلينا من العالم، وزاد كيف كيف من تونس، الناس كيف يسمعوا في سهريه في ياسمين الحمامات الناس تجي تجري يظهر لي. اي والله احنا ماذا بينا، ايش نقول لك، ماذا بينا معناتها هو ماني قلت لك مازلنا معناتها المهرجان مازال لسه جديد دورته الثانيه. احنا عاملين ما عملناش عرض في ياسمين الحمامات السنه، مشكورة المندوبيه الجهوية للسياحة خاطر هي اللي مدعمه العرض. كان الاختيار باش يكون في ياسمين الحمامات. ان شاء الله في الدورات القادمة يكون معناتها في كل مكان كما في تونس، ويكون معناها الفضاءات معناها متعددة ان شاء الله. مدام نبيهه. نعم. احنا الموضوع نتاعنا باش نحطوا باش تعطينا انت رايك زاد، انت عملتوا الدورة الاولى عمناول، نقولوا النخبة والا شنو الشريحة نتاع العباد ولا الشريحة العمرية نتاع العباد اللي كانت تجي تحضر في العروض، وناه زاد المستوى الثقافي ولا نقولوا نحن المستوى الاجتماعي نتاع العباد اللي كانت تحضر في العروض، باش نعرفوا انهم التوانسة اللي مشيوا للسهريات نتاع رمضان. والله احنا شفنا الشرائح الكل، شفنا الصغار، شفنا كنا حاضرين، شفنا الاطفال، شفنا اي ليه شفنا كل شيء معناها. وهي احنا وكان bon عملنا راهو كان طابع واحد، معناها ال thème كان thème واحد، هو thème صوفي، معناها كل العروض كانت متشابهة من العزوزيه لل كانوا فما شباب. فما شفنا شباب، شفنا الكبار، شفنا صغار، شفنا الكل، شفنا كل شيء، شفنا الاعمار الكل، وتحسها الناس استحسنت يعني. وفما اقبال كبير مدام نبيهه؟ والله فما اقبال كبير. الحقيقه باش نعرفوا juste التونسي est-ce que قاعد يقبل. هو مدام نبيه زاد باش نحكيو، زينب سالتك علاش ياسمين الحمامات، نتصور ياسمين الحمامات زاد على البعد شويه، خاطر فما عباد راهو تبخل باش تمشي لك لياسمين الحمامات، راهو اللي ماهوش motorisé ولا حاجة ولا ما صحيح، يقول لك الحمامات لنا اقرب، وسط الحمامات خير باش يبقى هابط لياسمين الحمامات. وفما حركية خاصة في وسط البلاد، surtout في رمضان ديما تكون الحركة اكثر والعباد تهبط على ساقيها تمشي، donc ديما. مدام نبيهه، الحقيقة قلت لك، الحقيقه نحب نعرفوا، على خاطر الحقيقة علاش باش نعرفوا، باش العباد السنة زاد نزيدوا نشجعوهم باش يمشيو اذا كان العدد قليل، وباش نزيدوا زاد نحكيوا لهم راهو مهمين هذوما، خير من اللي تمشي تعمل قهوه، تمشي تتفرج، تتمتع بعمل يظهر لي كيما الاعمال اللي كنت تسمي فيهم، يظهر لي اعمال حلوة برشا. حلوة برشا، سهريات مزيانين يمشي. بالضبط، اذا كان شهرزاد هلال ولا فوزي بن قمره ولا حموده بن حسين اللي زاد déjà انا ما فهمتش علاش البرمجة نتاعو قبل ما يبدا مسلسل المناره، كنت نجموا تاجلوه شوية حتى يتعرف ويزيد يجيو عباد اكثر بعد ما يولي معروف. حموده بن حسين ممثل المسرحي، خو عاطف بن حسين. قلت لك الاقبال عملناه، كان العدد باهي كما تحبوا ولا ناقص شوية؟ لا، باهي باهي. احنا البرج الاثري تعرف البقاع معناتها محدوده، ما نجمش يسع معناها اكثر، ومعناها وكان اكثر حتى من معناتها من المتوقع. احنا نجم يسع معناتها طاقة الاستيعاب نتاع البرج الاثري. احنا توا كتجربة وفما معناتها اقبال كبير برشا، واحنا ان شاء الله نطمحوا ان ننوعوا في الفضاءات معناها ونكثروا في الفضاءات، خاطر معناها باش تتاح الفرصة للناس الكل وللمواطنين الكل باش تحضر. ومن هاي نقول لك ديما تجربه ونشجعوها في الحمامات، اللي احنا لازمنا نكونوا مفتخرين اللي عندنا مهرجان المدينة في الحمامات في شهر رمضان. اكيد. voilà، يعطيك الصحة مدام. نعاونوا عليكم انتم هاكا باش معناها تدعيوا معنا للمواطنين الكل باش يكونوا حاضرين. يا رب، يا رب يجيو. مرحبا بكم الناس الكل، ودعوة مني انا ومن بلديه الحمامات، وباش الناس الكل باش اكيد، احنا كل نهار باش نعاودوا نذكروا بالمواعيد وشنو السهريه اللي باش تكون فما كل ليله، وندعيو الناس انهم يجيو justement كيما قلت قبيله، مش كان من الحمامات فقط، اما من برشا بلايص هوني، من الكابون ومن تونس الكل. شكرا لك مدام نبيهه دي، مكلفة بالاعلام في المهرجان. يعطيك الصحه، شكرا لك، شهية طيبه، bye bye. مازلنا مكملين.